الحقيقه احنا شفنا تقرير لطيف قوي وبعدا عن الكوميديا اللي فيه، لكن الحقيقه واضح انها مشكله، ومشكله عند ناس كتير، وكل واحد يا اما هو يا اما يعرف حد قريب له. فرايك ايه يا دكتور في التقرير ده؟ يعني الحقيقه شايفك كنت متفاعل معاه يعني. انا كنت عايز اقول لحضرتك، هو في برضه كونسبت او يعني مفهوم عند الناس كتير ان اللي بيشخر عنده لحميه. ايوه. وده كان زمان، يعني يمكن الكلام ده مظبوط او يطبق فعلا في الاطفال. يعني فعلا معظم السبب الشخير في الاطفال اللحميه. في الكبار لا. قعدنا سنين طويله كنا متخيلين برضو ان سبب الشخير بس سقف الحلق، زي ما حتى ما جه في الانيميشن اللي في الاول ان سقف الحلق بيبقى تحت او بيسموه نازل شويه لتحت مرتخي فبيتذبذب. احنا كنا بنعمل عمليه حتى زمان، العمليه دي كنا بنشيل فيها جزء من سقف الحلق. العمليه دي زمان كنا لقينا ان نسبه نجاح العمليه دي لا يتعدى 50%. يعني زي طص كده، اهوت واحد ينجح وواحد يفشل، اللي هي حاجه كده. دي واحده مثلا فور اكزامبل منها. ما قبل العمليه وما بعد العمليه. وما بعدها انه شلت حته من سقف الحلق، يتشال اللوز ويتشال حته من سقف الحلق واللهاه اللي هي الجزء اللي نازل لتحت ده. العمليه دي كان نسبه نجاحها مش عاليه قوي، لدرجه ان في ناس كتير حتى في التقرير قال لا عمليات لا، ويا ريت يلاقوا علاج للموضوع ده. هو لان احنا ابتدينا بقى ندرس الموضوع اكتر، لقينا ان في مشاكل تانية غير بس سقف الحلق